باهي باش نعملو ريفيزيون بور لي دوزيام اني. دونك خلينا نبداو. باهي عملنا العام دو بروميير اني، شفنا برشا حاجات. اول حاجه شفناها كانت تفكروا هي الكوربور، وقلنا بار ديفينيسيون انه يتكون من تيب واحد متاع ماتيير. وشفنا الميلانج وفيها دو تيب، قلنا عندنا الميلانج هوموجين، وقلنا بار ديفينيسيون انه ما نجموش نفرقوا بين مكوناتها بعيوننا. وثم التيب اللي بعده اللي هو الميلانج هيتيروجين، وهي عكس الاولى. دونك نجمو نفرقوا بين مكوناتها بعيوننا. باغ اكزامبل الماء والزيت كي نشوفوهم كل تبقى وحدها وما يتخلطوش. باهي عندنا لالياج قلنا عملنا ان هي ميلانج هوموجين دو ميتو. الميتو زي الزنك والفير والكويفر. باهي شفنا حاجه مهمه واحده اخرى اللي هي لاتوم، وقلنا عملنا ان اصغر بارتيكول تكون الماتير وتتكون من حاجتين. باهي قبل كل شيء خلينا نشوفها ونتفكروها كيفاش هي لاتوم. دونك هايك تتكون من دي الكترون ونويو في بروتون ونوترون. هذوك خلوهم على الشيره باش نقراوهم في اول كور عام سنه ان شاء الله. باهي عندنا اول حاجه نويو، قلنا عملنا انه شارجي بوزيتيفمون، وعندنا لي الكترون اللي يكونوا لنا نيواج الكترونيك كي يبدو يدوروا. باهي النيواج الكترونيك قلنا شارجي نيجاتيفمون. كانت تفكروا السامبول نتاع لي الكترون هاكا، وقلنا عملناول انهم يتميزوا الماس نتاعهم فابل. باهي والاتوم هذه حسب رايكم اسكو شارجي بوزيتيفمون ولا نيجاتيفمون؟ صحيتو عملنا قلنا اني شارجي نوتر، قد الشارج بوزيتيف قد الشارج نيجاتيف. طب باش نحكي وقت لي لاتوم تربح والا تخسر دي الكترون، في الحاله دي نولي نحكي على ايون سامبل. وعندنا دو تيب دي ايون، يا اما كاتيون والا انيون. باهي نبدو بالكاتيون. الكاتيون شارجي بوزيتيفمون، عملنا واش قلنا كتتفكروا؟ قلنا انه الشارج اللي في النوايو ما يتمسوش، جوست لي الكترون اللي يدوروا يا اما ينقصوا الا يزيدوا. وبيسكو هي شارجي بوزيتيفمون دونك il va perdre des électrons، يلزمها تخسر الكترونات باش تولي شارجي بوزيتيفمون. باهي وشفنا لانيون، نتعدوا الحاله الثانيه هي لانيون، قلنا هو شارجي نيجاتيفمون. دونك عكس الاولى، بما انه هو شارجي نيجاتيفمون يلزم لي الكترون هذوكا يكونوا اكبر واكثر من لي الكترون اللي في النوايو، دونك يلزمها تربح دي الكترون، il va gagner des électrons. باهي سي سيغ لنا كلنا مازلنا نتفكروا كلمه لو مول اللي خديناها عملنا بار ديفينيسيون هي لونسومبل دو نومبر دافوغادرو دو بارتيكول ايدونتيك. شكون هذا سي افوغادرو؟ هو نعرفكم بيه، واللي النومبر نتاعو ايغال 6.023 فوا 10 على بويسانس 23. باهي طب باش نشوفوا نتفكروا القواعد مهمه قريناها عملناول كيما النومبر دو مول كيفاش نلقوه اللي هو الماس سور لا ماس مولير. وشفنا كيفاش نخرجوا منه الماس، نورمالمون خدمنا عليهم برشا هذو مع عمناول، هو النومبر دو مول فوا لا ماس مولير. وكان حاجتي بالماس مولير باش تكون لي الماس سور لا نومبر دو مول. شفنا زادا النومبر دو مول نجم نخرجوه من الفوليوم اللي باش تكون لي الفوليوم سور لا فوليوم مولير. كي حاجتي بالفوليوم انا زادا نجم نطلعها هي النومبر دو مول باش نضربها في الفوليوم مولير. توا قديش الفوليوم مولير هذا؟ هو دوني يعطوهولك في الاكزرسيس ايغال 24 مول لتر موان 1، في بعض الاكزرسيس تلقاه 22.4 مول لتر موان 1، دونك ديما ثبت في الاكزرسيس. باهي نتعدوا توا للكونسنتراسيون ماسيك اللي هي سي ام، نرمز لها عمناول. باهي كيفاش نلقوها احنا عمناول؟ هي الماس سور لا فوليوم. باهي توا بما انه هي ماس على الفوليوم لونيتي نتاعها باش تكون حسب رايكم؟ فوالا باش تكون لي غرام لتر موان 1. من فوق عندي ماس بالغرام ولوط عندي فوليوم بالليتر، تطلع الفوق تولي لتر موان 1. باهي عندنا توا الكونسنتراسيون مولير اللي نرمزو لها بالسي. باهي عملنا كيفاش نلقوها؟ هي النومبر دو مول سور لا فوليوم، بيسكو هي عندنا من فوق نومبر دو مول من لوطا فوليوم تولي لي لونيتي نتاعها هي مول لتر موان 1. هذه اكثر فازه باش نستحقوها السنه ان شاء الله. باهي عندنا زاد السولوبيليتي اللي هي الكونسنتراسيون ماكسيمال دو لا سوليسيون دوني ا اون تمبيراتور بيان ديتيرميني، نرمزو لها بالاس واللي هي الماس ماكسيمال سور لا فوليوم. باهي بما انه هي ماس على الفوليوم دونك باش نلقوها لونيتي نتاعها غرام لتر موان 1. باهي باش نتعاودو نشوفو وقتاش نقولوا على السوليسيون اللي هي انساتوري ساتوري او سور ساتوري. نبدو بالانساتوري. وقت اللي تحسب انت في اكزرسيس تلقى الكونسنتراسيون ماسيك اقل من السولوبيليتي، وقت تقول على السوليسيون اللي هي انساتوري. في اكزرسيس واحد اخر تحسب
الكونسنتراسيون ماسيك تلقاها قد السولوبيليتي وقتها تقول على سوليسيون اللي هي ساتوري سان ديبو. نتعدوا للثالثة اللي هي آخر واحدة سور ساتوري وإلا افيك ديبو، ساتوري افيك ديبو. وقت اللي تحصل في اكزرسيس الكونسنتراسيون تلقاها أكبر من السولوبيليتي وقتها تقول عليها اللي هي سور ساتوري. باش نتعدوا توا نشوفوا حكاية الرياكسيون شيميك واللي عرفناها عملوا اللي هي ترانسفورماسيون au cours de laquelle il y a une disparition des corps et apparition des corps. Par exemple, باش ناخذ الرياكسيون هذيا un atome de carbone plus 2 atomes de dioxygène يعطونا ديوكسيد دو كربون. عندي الرياكتيف هوني متاعي هما الكربون والديوكسيجين، وعندي البرودوي اللي باش تظهر لي جديده هي الديوكسيد دو كربون. باهي هذوما هما اهم الحاجات اللي باش نستحقهم عام السنه. et merci beaucoup.